يلا شباب، اليوم وين رايحين؟ شو تسوون؟ تحلقون؟ كان الحلاق ما يحلقون يمه، يحلق هيك للسما. بعيد قريب الحلاق حميد ولك. مصطفى وين راح حمود؟ ما جاي يشوفه. حتى انا ما ادري. ها؟ وين هو؟ خلينا نعوفه ونركض، خلينا نعوفه ونشوف. حمود اركض. حمود راح. راح قدام حمودي. منين طلعت؟ يلا عبر عبر سيارتك. من طلعت انه كنت لابد؟ ها؟ انا عبالي رحت قدامنا للحلاق. ادبكم للكلب انت ومصطفى يا كلاب. حبايبي حبايبي. ايش حبايبي؟ شو تريد؟ يلا طي خليه يشرب ماي. خليه يشرب. لا. اشترى جيلاتين. اشترى جيلاتين حمود. شو راح تسوي؟ حلو. حلو. اي. تصير حلو. لا حلق بصير زين، بصير حلو. احلى حمودي. بصير حلو. والله خلص من الحلاقة الحلو هي ما شاء الله. وهذا مصطفى وين؟ منا خلنا نعبر، خلنا نعبر منا. وقف سيارة، يلا وقف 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 وقف. واحد اثنين ثلاثة، اعبر بسرعة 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 بسرعة. قتلنا الجوع. عبوس يلا امشي ويانا خلينا نتغدى. عبوس تعال تغدى. عبوسي لا لابسك هالايام سني يا عمي. ها؟ شو ما تقلد؟ يلا حمود يلا يلا bye bye. مودي سنوبة. bye bye. شنو اسمه؟ شباب حمودي جاي يدرس وشوف الجمهور. عبوسي كتاب القراءة. وزنوبة وهاي شموسة. زين؟ زين كتاب القراءة. باوع باوع باوع، هذا شنو اسمه؟ English. انجليزي. انجليزي. باوع بس خلي حاكيك شلون إنجليزي تعرفه قراءة. ماما؟ لان احنا بعد كم يوم راح نجلده. ميل ايدك. لا. من تفتح الكتاب ما تلقى بيه مكتوب عربي هيجي، هاي الاحرف هاي. هذا الكتاب الانجليزي. باوع هذا شو اسمه الكتاب؟ كتاب الرياضيات. شوف هذا الولد. كتاب الرياضة. الولد هذا لازم بيده 99 ولازم بيده واحد. من نشوف هاي الارقام شنو معناها؟ معناها هذا يا كتاب؟ 99. لا، كتاب الرياضيات. كتاب الرياضيات. شلون نعرف كتاب الرياضيات؟ شلون هسه عرفناه؟ شلون عرفناه؟ عرفناه هذا الولد لازم بديه لافتات منا ومنا. انتبه ماما، باوع باوع لهنا، باوع لهنا، مو علي حبيبي، باوع على الكتاب. هذا هنا اللافتة ايش مكتوب بيها؟ رقمين 99. شاطر. وهنا ايش مكتوب؟ رقم واحد. اذا هذا يا تصفيق كتاب. تصفيق الحمودي. اذا هذا يا كتاب. كتاب الرياضيات. من المعلمة تقول لكم طلاب طلعوا كتاب الرياضيات، انت رأسا تعرف كتاب الرياضيات. اكو ولد لازم لافتات عليها ارقام، هذا يا كتاب؟ رياضيات. تصفيق الحمودي. يريد يقرا سورة الفاتحة يا شباب. مستعد حمودي؟ يلا حمودي اقرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ايه. وياك نعبد وياك نستعين، ايه. اهدنا الصراط المستقيم، عافية. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله. تصفيق الحمودي. تصفيق تصفيق. عافية، مشى على خطه. عافية حمودي، شفت شلون؟ عفية حمودي. صفوق عبوسي صفوق. شفت شلون؟ من نطفر خط تصير الكتاب مرتب. يلا حمودي. عاش حمودي عاش. يلا لا لا لا، هذا مو خطنا، هذا شوف مو خطنا، هذا خطنا. يلا هنا نبدي نكتب. تمام. د او ا. تمام. يلا عافية. د او ا دا، ود او ا دا دا دا. شاطر. تصفيق عبوسي الحمودي تصفيق. يلا حمودي حمودي، وصلنا لنهاية الفيديو شباب. لا تنسوا ال like واشتراك بالمدرسة، والمدرسة راح تقول خلي مع السلامة. bye bye عبوسي. bye bye.